حاجة ناقصة لو مجاتليش أنا هاجي أبارك لأختك بنفسي. ماشي يا باشا. فيها خضر مالك؟ أنت نفضت الخزنة كلها مش كده؟ آه سلمتها لك. أصل الدخاخني قافش بيقول في حاجة ناقصة. حاجة؟ حاجة إيه يعني؟ مالش. يبقى جاي ولا مفيش؟ مش أول مرة نشتغل معاه نصار، بس أول مرة يبقى قافش كده. أنت بتسرقنا خضر ولا إيه؟ غفلتني في حوار الفيلا، وده مش وقته. لكن حوار الدخاخني ده هيخلص ودلوقتي.